السلام عليكم، مرحبا بكم في قناة احلام. كنتمنى نلقاكم بخير وعلى خير. اليوم ان شاء الله غادي نقدم لكم التعليكه ديال الصابلي، كنتمنى تنال الاعجاب ديالكم. بقاو معايا باش تشوفوا طريقه التحضير والمقادير. التعليكه ديال الصابلي، هنا كنحتاج كاس ديال العسل، غادي نخوي كاس ديال العسل هنايا، بالنسبة راه الكيسان غير الكيسان ديال العنبه، كندير معلقه ديال ناباج، هذا، ومعلقة ديال الجليكوز، هادشي الجلوكوز راه كيكون داير جامد، معلقه كبيرة. نتوما كما شفتوا راه كنعبر بالمعالق الكبار. من بعد ما درت كاس ديال العسل، معلقه ديال ال nappage ومعلقة ديال الجليكوز، كنديرهم فوق العافية حتى يبدا يغلي. هنا من بعد ما كيغلي بحال هكا كنضيف ليه الشوكولاط، يعني 33 حبه ديال الشوكولاط كنضيفو. كنبقى نخلط بحال هكا، ضروري نبقى نحرك. بالنسبة لهاد التعليكه راه كنديروها حتى للكيك من الفوق. كنستمر هكا حتى تذوب ليا الشوكولاط. من بعد ما داب ليا الشوكولاط كندير ال flan. هنا اختاريت ال flan ديال الكراميل، يعني كموسين، هو ال flan كيعطيه واحد le goût زوين. هنا كنحرك باش ما يديرلياش ال flan دوك الحبيبات، ضروري نحرك مزيان بحال هكا. صافي فاش كنضيف ال flan شي شوية كنحرك بحال هكا وكنطفي البوطه. ها التعليكه موجودة. هنا من بعد ما وجدت لي التعليكه ديال الصابلي غنزين معكم شي شوية. عندي هنايا هاد الصابلي المربع وهذا اللي غادي ندير من الفوق بهذا الشكل. نتوما بقاو معايا باش تشوفوا الطريقة. اول حاجة كنلاصقو حيت هو رقيق، غندير وحده فوق وحده غير شي شوية. هنا كنحاول نلصقو نجيبو مقاد هكذا. كنعاود ندير من الفوق كنجيب هنايا هذا المربع هذا، كنحاول نجر هادي كنقادها هكا مزيان، كتجي هكذا. من بعد صايبت هادو كنحطهم غير من هنايا غير هكذا. المهم كيجي على هذا الشكل هذا. كنستمر بنفس الطريقة حتى نسالي هاد الكمية اللي عندي. بالنسبة للشكل الثاني، درت هاد الداير ودرت هذا ال moule ديال السيليكون، نفس التعليكه. غادي ندير في الوسط كنقاد هكا، كنحاول نجيب التعليكه في الوسط بحال هكا. التعليكه نيت غادي ندير غير الجناب، غير بحال هكا، غير شي شوية. هنا غادي ندير شوية ديال الجنجلان، وغادي نحاول نجيب هنايا في الجناب بهذه الطريقة باش ما نوسخش هكا. كنمشي غير بشوية وانا كندور بهذه الطريقة. المهم كيجي صابلي على هذا الشكل هذا. كنتمنى الاشكال ديال اليوم تنال الاعجاب ديالكم بالتعليكه.